مقارنة بين حفل افتتاح الجزائر وحفل افتتاح المغرب. صراحة حفل افتتاح الموندياليتو اللي دار البارحة المغرب يفوق بشكل كبير حفل افتتاح الجزائر، خاصة في الشخصيات المكرمة أو التي تم تكريمها. كيف ما كنشوفوا أن المغرب كرم بيلي، الأسطورة بيلي، ولكن الجزائر كرموا الأسطورة أخ مانديلا أو حفيد مانديلا المشهور راكم عارفين شنو كيدير. ندوزو للأضواء و l'éclairage والألعاب الضوئية، صراحة شيء فوق الخيال بالنسبة للمغرب. المغرب ركزوا على هذه القضية بزاف، كتشوفوا الأضواء كيفاش دايرة وكتشوفوا المقارنة ديالها مع الجزائر، يعني أضواء كاشفة بالنسبة للجزائر. المغرب ركز على الثقافة والهوية للمملكة المغربية العميقة التي يعرفها العالم فيما يخص الزليج و يعني الهندسة المغربية والثقافة المغربية والرحى المغاربة كابن بطوطة والشخصيات التاريخية المغربية، ركز عليهم بزايد. يعني المغرب لعب ثقافيا بزايد، والعمق ديالو الافريقي والعالمي، يعني شنو عطى المغرب شنو عطى العالم. الجزائر بالعكس، الجزائر شنو داروا؟ كانوا داروا حفل افتتاح تيخص غير الجزائر. تخيلوا حتى من الالوان داروا الوان احمر اخضر ابيض، يعني الالوان ديال العالم الجزائري في جميع الاضواء ديالهم، يعني ما حاولوش يعطيو هوية الافريقية والعمق الجزائري لافريقيا وللعالم. وكيف ما كنعرفوا ما عندهمش شي عمق تاريخي بالنسبة للجزائر، ما عندهاش عمق تاريخي بالنسبة للعالم وافريقيا، يعني ما عطاتش شي حاجة للعالم وافريقيا، لذلك ما قدروش انهم يبدعوا في حفل الافتتاح ديالهم، يعني يعطيو واحد الابداع كبير او لا يعطيو، ما قدروش صراحة، ما استطاعوش انهم يعطيو ابداع كبير في حفل الافتتاح ديالهم. المغرب عاوتاني ركز بالخصوص على la simplicité و la fluidité. ملي كنقول la simplicité يعني البساطة، ولكن بساطة يعني ب les dernières nouveautés technologiques، يعني اخر الابداع التكنولوجي ديال حفل الافتتاح، ولكن en même temps البساطة ومفهوم، داكشي مفهوم. وكان حفل الافتتاح هضر عليه العالم وهضرت عليه الصحف العربية وخاصة المصرية اللي قالوا افتتاح حفل افتتاح لا يقل اهمية عن حفل الافتتاح ديال كاس العالم بقطر. صراحة المغرب شرف العرب، شرف افريقيا، وشرف اتحاد المغرب العربي، وشرف خاصة المغاربة على هذا حفل الافتتاح والقدرة ديال الكفاءات المغربية على انها قادرة تدير اي حفل افتتاح وتنظم اي تظاهرة وهي في موعد ايا كان. شنو الراي ديالكم الاخوان في حفل الافتتاح ديال المغرب وحفل الافتتاح ديال الجزائر؟ كنتمنى تكتبوا لنا التعاليق ديالكم وتجيبوا لنا الاراء ديالكم وبارطاجيو.